لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم المطبخ الجزائرية طولت عليكم شوية، ان شاء الله تعذروني، راني مع les travaux في الدار et tout. اليوم جبت لكم معجون تاع التشوينه اللي راه داير حاله دوكا. التشوينه راهي وقتها، شوفوا كيفاش تجي. هذا تصنف هذا التشوينه من الحمضيات. تجي تشينه صغيرة هكذا كما راكم تشوفوا، وال prix تاعها صح غالي شوية، كيما دوكا هبط شوية راه 40 mille الكيلو. وشريتها حبيت ندير معكم المعجون تاعها يجي بنين زين بنين. واش نديرو؟ نبداو على بركة الله، بسم الله. نحكموا الحبة تاع التشوينه هذه كما راكم تشوفوا، نحكموا un cure-dent هكذا ولا عود تاع الشوا ولا، ونثقبوها كما راكم تشوفوا، تاع 5 ثقبات ولا 6 ولا هكذا. وين نديروها؟ نديروها في الماء صافي. كي نثقبوا الحبة هكا نديروا لها cinq trous ولا. وعلاش نثقبوها؟ نثقبوها ونديروها في الماء باش تبات في الماء، تشرب لنا الماء، باش الحبة تجينا منفوخه كي طيب هكذا كما راكم تشوفوا. شوفوا هكذا 5 نديرو هكذا كاع، نثقبوها قلنا ونديروها في الماء حتى نثقبها كامل ونعاود نولي معكم. هاي لك بعد ما ثقبت كامل الحبات تاعي كما راكم تشوفوا، ثقبتهم كامل بعود تاع شوا ولا ال cure-dent، وانتي واش حبيتي واش عندك. ندير دوكا واش نديرو؟ قبل ما piquيتها غسلتها زوج غسلات، خاطش نسيت باش نقول لكم، غسلتها زوج غسلات ولا ثلاث غسلات مليح مليح، ومن بعد نشفتها، ومن بعد ثقبتها كيما شفتوا بالعود تاع الشوا. ودوكا واش ندير؟ نخليها هكذا في الماء تبات باش تروح لها هذيك المرورية ويدخلها الماء باش تجينا الحبة منفوخه. الحبة كي طيب تجينا منفخه، ما تجيناش مجعده. دوكا واش ندير؟ نخليها ليلة كاملة وهي بايته هكذا كيما راكم تشوفوا في الماء، نغطوها ونخلوها تبات ليلة كاملة. غدوه ان شاء الله نولي معكم. هاي لك شوفوا التشوينه تاعنا بعد ما باتت ليلة كاملة كيما راكم تشوفوا. واش نديرو؟ نصفوها هكذا، نديروها في الكسكاس هكذا، وندو درتها في الكسكاس كيما راكم تشوفوا. واش ندير؟ ندير لها sachet هكذا، ندوها تفور. déjà راني دايرة القدرة تاعي تغلي من قبل، درت فيها الماء ونحن نفور الشوينه تاعي، نغطيها هكذا بالغطيوه وندوها نفوروها. تدي لي حوالي واحد نص ساعة ولا ça dépend على حساب التشوينه تاعكم كيفاش. انا كي نديرها تفور وطيب لي نقول لكم شحال دات لي، خذات لي وقت. هذه هي. هاي لك شوفوا التشوينه تاعي بعد ما طابت، دات لي 45 minutes هكذاك الطياب تاعها، وكما راكم تشوفوا راهي باينة الطياب تاعها، راهي طايبه ما شاء الله. دوكا بقى نروحو نخدمو ال sirop تاعها كيف كيف. خذات لي الوقت 45 دقيقة، ça dépend، كاين اللي تدي نص ساعة، كاين تدي 40 دقيقة، ça dépend على حساب la qualité تاع التشوينه. نكملوا le sirop تاعنا. عندي تشوينه 700 غرام تاع تشوينه هايك، بعد ما نقيتها انا شيت كيلو، بعد ما نقيتها وكامل لانه كنت تبي العلفه هكذا نحيها، هذو الحبيبات كيفوروا يخرجوا نحيهم. وعندي 700 غرام تاع تشوينه، 700 تاع غرام تاع السكر، وعندي الماء 700 مليلتر. صافي كاع الوزن كيف كيف، l'équivalent تاع السكر والتشوينه والماء كامل كيف كيف. وعندي les tranches تاع القارص كيما راكم تشوفوا، عندي درت quatre tranches براش تاع القارص. دوكا واش ندير؟ نحكمو الماء، قلت لكم 700 مليلتر تاع ماء هكذا. هذا ال sirop نخدموه هو الاول. وعندي 700 غرام تاع السكر هكذا، نحركوهم وندو ال sirop تاعنا يطيب. بعد ما يغلي ويختار لنا شوية، نديرو هذيك التشوينه تاعنا. دوكا واش نديرو؟ ندي هذا ال sirop تاعي فوق النار، ما ننساش البراش تاع القارص ولا les tranches de citron. يعطينا goût شباب. نحو العلفه هذه ما شفتهاش انايا تاع القارص هذا. هكذا دوك ندير من فوق النار وبعد نكملوا الوصفة كيف كيف. هاوليك ال sirop تاعنا كي يبدا يدير فقاعات كيما راكم تشوفوا هكذا. هذا الوقت واش نديرو، نجيبو هذيك التشوينه تاعنا هذه نديروها هنايا في داك le sirop تاعنا هكذا. هكذا ونخلوها تغلي واحد 20 minutes، ربع ساعة تغلي هكذا كيما راكم تشوفوا. خليها تغلي، وكي تبدا دير لنا في هذيك الرغوه نحوها. هذيك الرغوه ماشي مليحة لاخاطش ما تحافظلناش على المعجون تاعنا لو كان نخلوها لها. donc كي تبدا تغلي تبدا دير لنا واحد الرغوه بيضاء نحوها. نضل ندير المعاجن تاوعي معاكم ونوريكم هذيك الرغوه. دوكا كي تبدا دير لنا في هذيك الرغوه نولي معاكم. خلوها تغلي دوكا، قلنا ربع ساعة 20 minutes ونحوها. هاوليك المعجون تاعنا، شوفوا هذيك الرغوه دارها، شوفوا هذه قلت لكم نحوها باش ما هذا الرغوه ما يخسرنا به فيه لو كان ما نحوهاش. كي يطيبوا نديروه في البلارات معقمين et tout يخسر لنا frigidaire. mais هكذا لو كان نحو هذا الرغوه لكم تشوف فيها كي نحوها ما نخافوش على المعجون تاعنا. غير دير نحوها. وقلت لكم التشوينه تاعنا راهي طايبه، كلشي راه طايب صافي. خلوها ربع ساعة 20 minutes ونطفوا عليها. هذه هي كي طيب لنا نروحو صح التقديم ان شاء الله. هاوليك المعجون تاعي راه طاب دركا، شوف راه معسل الله يبارك. شاهدكم في الجنة ان شاء الله، ان شاء الله تلقاوها وديروها. ودركا واش بقى لي ندير، عندي نص حبه تاع قارص هكذا. الا كانت حبه صغيرة ديري حبه، ولا كانت كبيرة ديري نص حبه. هذا يحافظ لنا على المعجون تاعنا. غالية ونطفو عليه. هاو طايب المعجون تاعنا، شوفوا ما شاء الله هذيك la sauce كيفاش جات الله يبارك. هذه هي دوكا نخليه واحد 2 دقائق ونطفي عليه، ومن بعد نجوزو الصحن التقديم كي يبرد لنا ان شاء الله. هاوليك المعجون تاعنا بعد ما برد وطاب جا ما شاء الله، جا الله يبارك. شوفوا شهيتكم في الجنة ان شاء الله، جا ما شاء الله. وجات الحبة من فوقها كما راكم تشوفوا. علاه بيتها في الليل في الماء وثقبتها باش هذاك الماء يدخل فيها وتجي هكذا من فوقها. على هذاك بيتناها في الماء، وثاني تنحت لها هذيك المرورات تاعها. جا ما شاء الله والله جا معجون وعليه الكلام. شوفوا نتمنى تلقاوها وتجربوها. شوفوا دارت لي كمية ما شاء الله لاباس بها. شوفوا الحبة كيفاش تجي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتمنى تجربوا، نتمنى تلقاوها في الاسواق وتجربوها، لاخاطش هي شوية قليله. وهذه هي الطريقة تاعها تاع الطياب تاعها. ان شاء الله تعجبكم، وبارطاجيو مع اهلكم وحبابكم وما تنساوش. وفيديو اخر ان شاء الله. ميرسي.